أهلا وسهلا فيكم بمطبخ ميرنا. وصفتنا لليوم قشطة بالحليب من دون ولا مكون زائد عليها، بس بنستعمل الحليب من دون قشطة جاهزة أو حتى توست. نعمل قشطة منزلية بالحليب بنتيجة مضمونة وسهلة كتير. خلونا نشوف المكونات وطريقة التحضير. نحن بحاجة ل3 كبايات حليب. منحط الحليب على الغاز تيسخن منيح. بعد ما يسخن منيح منزيد عليه ملعقتين خل. بعد ما سخن الحليب منضيف عليه ملعقتين كبار خل أبيض. منحرك فيهم شوي ومن بعدها منترك حتى يفصل الحليب، يعني يطلع القريشة لفوق. شايفين كيف عم تعمل؟ هلا فصل الحليب على الآخر. منطفي تحته. منبلش ناخد القريشة اللي طلعت من الحليب. هيدا شكلها للقريشة. هيدي هي القريشة اللي طلعت من الحليب بعد ما فصلناه عن المي. هلا منحطها على جنب وبطنجرة تانية منكمل شغل. بطنجرة تانية أنا هون عم بستعمل مقلة غميقة. منحط كبايتين حليب. منزيد عليهم ملعقتين نشا الذرة كبار أو نشا البطاطا، أي نشا متوفر عندكم ما بيأثر. منحرك بالحليب والنشا تيدوب النشا كله على البارد. بعد ما دابت النشا على البارد منشعل الغاز ومنضلنا عم نحرك تيتقل المزيج. هلا بعد ما جمد الحليب مع النشا منزيد عليهم ملعقة صغيرة مي ورد، ملعقة صغيرة مي زهر، أنا خلطتهم ببعضهم ومنخلطهم مع المزيج. ومنطفي تحتهم ومننتظرهم تيبردوا، وبعد ما يبردوا منكمل شغل فيهم. بعد ما برد خليط النشا والحليب منزيدهم على القريشة ومنخلطهم ببعضهم. وهيدي هي النتيجة النهائية للقشطة. وصفة سهلة وتكلفتها قليلة وبتستعمل مع كل أنواع الحلويات، ونتيجتها مضمونة 100%. وفينا نستعمل كمان حليب البودرة تنجح معنا. بدي أذكر عطول أنه أنا عم بعمل وصفات لشخصين، يعني الكمية كتير قليلة. دايما يلي بده يكبر الكمية بدوبل المقادير على حسب عدد الأشخاص يلي بالبيت. وصحة وعافية للجميع. ما تنسوا تشتركوا بالقناة وتعملوا لايك للفيديو. وشكرا للمتابعة.